عليكم، صباح الخير خوتي. عندي هذا نقولوا هذا العصفور عندي بزاف وانا شغل هضر عليه. هم يقولوا طيور الأبابيل، هذا ما طيور الأبابيل ما والو. هذا راه كاين بزاف منه في سبيطار تابعو. انا هذا لقيتو فيهاش، كانوا اقسم بالله كانوا عندي فيديوهات مصورهم فما كنت نلقى بزاف منه. هذا طيور ليلي ما يبانش بزاف، هو العش تاعو كنت صورته كما درتلوش اهتمام. صور الفيديوهات اللي صورتهم قاع سبريم تبقاو لي غير التصاور هذا. كان عندي قناة من قبل غلقوها لي، كنت داير فيها هذوك الفيديوهات. هذا ما طور أبابيل ما ولا شي بودوا معمرة بودوا بومبرداس راهي معمرة به. والسلام عليكم، والناس اللي يستركم مبقاوش يخرطوا علينا. السلام.